السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أبنائي وبناتي طلاب وطالبات الصف الثالث من المرحلة الإعدادية. طبعا إحنا بنستعد للامتحانات للترم الثاني في الرياضيات، وإحنا عندنا مشكلة المشاكل في الترم الثاني في الرياضيات طبعا منهج الهندسة، لأن منهج الهندسة كله بيتكلم عن الدائرة، وبالتالي ناس كتيرة جدا ما بتبقاش عارفة المسألة اللي جاية لها في الدائرة دي بتتكلم عن أنهي موضوع وتكتب فيها إيه. علشان كده أنا إن شاء الله النهاردة هلخص لك منهج الهندسة كله، بحيث أقول لك الأشكال اللي ممكن تجي لك في الامتحان، وانت تحدد الشكل ده لما يجي لك يبقى بيتكلم عن الدرس الفلاني وبكتب فيه الحاجة الفلانية. تعال معايا كده نستعرض مع بعض منهج الهندسة. اول حاجة، مجرد ان انت في مسألة من المسائل تشوف كلمة قطر، اول ما تشوف كلمة قطر ده ممكن تستنتج منه حاجات. اول حاجة تستنتجها ان لما يكون عندك قطر، معنى كده ان عندك قياس زاوية ألف ميم ب دي بتساوي 180 درجة، لأنها زاوية إيه؟ لأنها زاوية مستقيمة، وبالتالي طالما زاوية مستقيمة يبقى قياسها 180 درجة، وبالتالي يبقى القوس ألف ج ب اللي فوق أو القوس ألف ب اللي تحت كل واحد منهم بقى قياسه 180 درجة، لأنه بيمثل نص دائرة. كمان لو عندي قطر في الدايرة وعندي مماس، اول ما بشوف قطر ومماس اول الشكل ده بيظهر عندي بقول له على طول يبقى قياس زاوية ألف ب ج بتساوي 90 درجة. ليه؟ لأن عندي المماس بيبقى عمودي على نصف القطر المرسوم من نقطة التماس، ودي برضو حاجة تحفظها كويس جدا. المماس لدائرة يكون عمودي على القطر المرسوم من نقطة التماس. كمان إيه؟ لو عندي قطر وعندي من نهاية القطر من عند نقطة ألف في مماس، ومن نهاية القطر من عند نقطة ب في كمان مماس، كان عندي نتيجة بتقول إن في الحالة دي المماسين دول بيبقوا متوازيان. يعني تكتب إيه لو جات لك المسألة دي في الامتحان؟ تقول لي بما أن ألف ب قطر في الدائرة، وبما أن ألف د وب ج ممثال للدائرة، إذا ألف د يوازي ب ج، يبقى بستنتج في الحالة دي الإيه؟ التوازي. ايه كمان ممكن تستفيدوا من القطر؟ ممكن كمان استفيد من القطر ان لما يكون عندي قطر وعندي زاوية محيطية مرسومة على القطر ده، بستنتج ان الزاوية دي زاوية قائمة. ليه؟ لان عندي ان المحيطية نص المركزية، المركزية في الحالة دي مستقيمة ب 180، يبقى المحيطية تبقى نصها هتبقى 90 درجة. اكتب ايه؟ اكتب بما ان الف ج قطر في الدائرة، اذا قياس زاوية ب يساوي 90 درجة. السبب ايه؟ محيطية مرسومة في نصف ايه؟ في نصف دائرة. يبقى دي اول اشكال، ومجرد ان انت تشوف الشكل تفهم هي بتتكلم في ايه، وتفهم ازاي اكتب ايه في الامتحان. طيب في ايه تاني؟ ده بالنسبة للقطر. طب تعالى نشوف لو عندي وتر. لو عندي وتر انا عندي اكتر من معلومة على الاوتار، منها مثلا ان لو كان الوترين متساويين في الطول يبقى الاقواس بتاعتهم متساويه في القياس. يعني مجرد ان انا اشوف الشكل ده قدامي اقول له بما ان الف ب يساوي ج د، اذا قياس القوس الف ب يساوي قياس القوس ج د. في ايه كمان لما اشوف وترين؟ لو عندي وترين متوازيين، لو عندي وترين متوازيين بستنتج ان الاقواس المحصوره بينهما متساويه في القياس. يعني مجرد ان انا اشوف الشكل ده قدامي اقول له بما ان الف ب يوازي ج د، اذا قياس القوس الف ج يساوي قياس القوس ب د. طيب ايه كمان؟ لو كان الوتر بيوازي مماس، يبقى اول ما اشوف الكلام ده قدامي، اول ما اشوف الشكل ده قدامي اقول له بما ان الف ب يوازي ج د، اذا عفوا اذا قياس القوس الف ج يساوي قياس القوس ب ج. عندي كمان ايه؟ عندي ان لو عندي وترين متساويين في القياس تبقى الابعاد في الطول، يبقى الابعاد المتساويه يبقى الابعاد بتاعتها متساويه في الطول. يعني لو عندي م س عمودي، معنى كده ان م س ده هو بعد الوتر الف ب عن مركز الدايره، والجيم ده العمودي، يبقى معنى كده ان الميم صاد ده هو بعد الوتر جيم د عن مركز الدايره. لو كانوا الوترين متساويين تبقى الابعاد متساويه، والعكس لو كانوا البعدين متساويين تبقى الاوتار متساويه. علشان كده اول ما بشوف الشكل ده قدامي بكتب ايه؟ بما ان م س عمودي على الف ب وميم صاد عمودي على ج د، اشوف هو مديني ايه. لو كان قايل لي ان الف ب يساوي ج د اقول له وبما ان الف ب يساوي ج د، اذا م س يساوي م صاد. والعكس لو مديني ان م س يساوي م ص اقول له وبما ان م س يساوي م ص، اذا الف باء يساوي ج د. يبقى ده بالنسبه للاوتار لو قابلتني الاوتار في مساله. طيب ايه كمان؟ في كمان بالنسبه للاوتار عندي كام شكل كده. اولا لو عندي وتر الف ب ونقطه د منتصف الف ب،
اول ما اشوف الشكل ده قدامي اقول له بما ان د منتصف ا ب اذا م د عمودي على ا ب، وبالتالي تبقى الزاويه دي 90 درجه. والعكس، العكس يعني ايه؟ يعني لو عرفني ان هو عمودي استنتج ان د في المنتصف. يعني ايه؟ يعني لو في المعطيات ان م د عمودي على ا ب اقول له كده بما ان م د عمودي على ا ب اذا د منتصف ا ب. يبقى عرفك العمودي تستنتج المنتصف، عرفك المنتصف تستنتج العمودي. طيب امال ايه الشكلين دول؟ الشكلين دول بتاع التمرين المشهوره، التمرين المشهوره اللي بيبقى فيه عندي وترين متقاطعين جوه الدايره او الامتدادات بتاعتهم متقاطعه خارج الدايره. في الحاله دي ايه اللي بيحصل؟ اول ما بشوف الشكل ده قدامي بقدر اجيب العلاقه ما بين الزاويه دي اللي هي زاويه تقاطع الوترين والقوسين اللي قدامها واللي وراها، او نفس الكلام لو التقاطع بره بقدر اجيب العلاقه ما بين الزاويه دي وما بين القوسين اللي قدامها، القوس الاكبر والقوس الاصغر. لو كان التقاطع داخل الدايره يبقى قياس الزاويه بيساوي نص مجموع قياس القوسين، نص مجموع قياس القوسين، يعني نص قياس القوس الاول زي قياس القوس الثاني. طب لو انت عارف الزاويه وعارف قوس منهم يبقى القوس الثاني بيساوي 2 قياس الزاويه ناقص القوس المعلوم، 2 قياس الزاويه ناقص القوس المعلوم. ده لو كان التقاطع داخل الدائره. طيب لو كان التقاطع خارج الدائره ايه اللي بيحصل؟ بلاقي ان قياس الزاويه بيساوي نص، افتح قوس، القوس الاكبر ناقص القوس الاصغر. يعني في الحاله دي مش هجمع، في الحاله دي هطرح، اقول له قياس الزاويه يساوي نص افتح قوس قياس القوس الاكبر ناقص قياس القوس الاصغر. طيب لو مديني الزاويه والقوس الاصغر وعاوز القوس الكبير اقول له ايوه القوس الاكبر يساوي نص 2 الزاويه زائد القوس الاصغر. طب لو عاوز القوس الصغير اقول له القوس الاكبر ناقص 2 الزاويه. في جميع الاحوال انت لو اكتفيت بس بحفظ العلاقه الاولانيه ديت وبدات تعوض بيها مفيش مشكله خالص، وتتعامل معاها كانها معادله وتجيب الحاجه المجهوله عندك. طيب ايه كمان عندي؟ لما اشوف نصف قطر، يبقى كده شفنا لما اشوف وتر، لما اشوف قطر. طيب لما اشوف نصف قطر، لما اشوف نصف قطر عندي حاجتين. الحاجه الاولانيه ان طالما م ا نص قطر وم ب نص قطر انصاف الاقطار داخل الدايره الواحده بتبقى متساويه، وبالتالي بيبقى المثلث م ا ب مثلث متساوي الساقين، وبستنتج ان قياس زاويه ا يساوي قياس زاويه ب. يبقى لو الشكل ده قبلك اقول له بما ان م ا يساوي م ب يساوي نق، اذا قياس زاويه ا يساوي قياس زاويه ب. ايه تاني عندي؟ عندي لما يكون مماس ونص قطر. طبعا احنا قلناها قبل كده لما يكون مماس وقطر نفس الكلام، مماس وقطر او مماس ونص قطر تبقى على طول الزاويه دي زاويه ايه؟ زاويه قائمه. واقول له ايه لو شفت الشكل ده قدامي؟ اقول له بما ان ا ب مماس للدائره وبما ان ا م نص قطر اذا قياس م ا ب يساوي 90 درجه، او اقدر اقول له ان يبقى في الحاله دي قياس م ا عمودي على ا ايه؟ على ا ب. طيب ايه كمان معايا؟ لما اشوف المماس بقى، يبقى بعد ما شفنا القطر والوتر ونصف القطر اشوف لو عندي مماس بستفيد ايه من المماس؟ عندي كذا معلومه اقدر استفيدهم من المماس. طبعا احنا قلنا قبل كده مماس مع نص قطر يديني زاويه قايمه. طيب عندي ايه هنا كمان؟ عندي النظريه ديت اللي بنسميها نظريه الاراجوز، عامله زي الاراجوز بالظبط. بشوف فيها ايه؟ بشوف فيها قطعتان مماسيتان ا ب و ج. اول ما اشوف الشكل ده قدامي انا عندي النظريه بتقول القطعتان المماستان لدائره من نقطه خارجها تكونان متساويتين في الطول. القطعتان المماستان لدائرة من نقطة خارجها تكون متساويتين في الطول. يعني أول ما أشوف الشكل ده قدامي بكتب إيه؟ أقول له كده بما أن أ ب وأ ج ممسان للدائرة إذا أ ب يساوي أ ج. المعلومة دي يا جماعة بتديني مجموعة كتيرة جدا من المعلومات، منها مثلا إن أنا لو وصلت الب بالجيم طب ما هيبقى المثلث ا ب ج متساوي الساقين، وبالتالي يبقى قياس زاويه ب يساوي قياس زاويه ج. يبقى لو احتجت المعلومه دي تقدر تستخدمها في مساله البرهان. ايه كمان؟ لو انا وصلت الميم بالب هيبقى في الحاله دي قياس زاويه م ب ا 90 درجه لان مماس مع نص قطر، وكذلك هيبقى قياس م ج ا 90 درجه لانها مماس مع نص قطر. وايه كمان؟ ولو وصلت الالف بالميم في الحالة دي الألف بالميم هينصف لي زاوية ألف، يعني تبقى قياس زاوية واحد تساوي قياس زاوية 2، وهينصف قياس زاوية ميم يعني قياس زاوية 3 تبقى قياس زاوية 4. مش كده وبس، وهيبقى عندي معلومة إن طالما دي 90 درجة ودي 90 درجة يبقى الشكل ألف ب م ج رباعي دائري لأن فيه زاويتان متقابلتان ومتكاملتان. وإيه كمان؟ وهيبقى ألف ميم دهوت محور تماثل للقطعة المستقيمة ب ج، هيبقى محور تماثل للوتر
الوتر ب ج. محور تماثل يعني ايه؟ يعني بيعمل فيه حاجتين، الحاجه الاولانيه انه بينصفه يعني نقطه د منتصف ب ج، الحاجه الثانيه انه بيبقى عمودي عليه، يعني قياس زاويه ب د ا هتبقى قد قياس ا د ج، هتبقى قد ج د م، هتبقى قد م د ب، كل واحده منهم هتبقى 90 درجه. شكل مهم جدا والمعلومات اللي فيه كتيره جدا. طيب معانا ايه كمان؟ معانا العلاقات بين الزوايا المحيطيه والمركزيه والممسيه، لان انا عرفت كذا معلومه كده. عرفت ان قياس الزاويه المركزيه بيساوي قياس القوس، يعني اول ما اشوف الشكل ده قدامي اقول له قياس زاويه م يساوي قياس القوس ا ب. وعرفت ان الزاويه المحيطيه نص قياس القوس المقابل، يعني اول ما اشوف الشكل ده قدامي اقول له قياس زاويه ا المحيطيه تساوي نص قياس القوس ب ج. وعرفت ايه كمان؟ عرفت الممسيه نص القوس، يبقى خلي بالك المركزيه بتساوي القوس، المحيطيه والممسيه كل واحده منهم نص القوس، بس خلي بالك هنا القوس المقابل لزاويه ا، هنا القوس المحصور جوه الزاويه الممسيه. يبقى في الحاله دي اقول له ايه لو شفت الشكل ده قدام؟ بما ان ه ده المماس وه ا وتر، اذا قياس زاويه ه بيساوي نص قياس القوس ا ه. طيب اقدر اطلع بكذا علاقه دلوقتي. اقدر اطلع بايه؟ بان المحيطيه زي ما هي نص القوس تبقى نص المركزيه، والممسيه زي ما هي نص القوس تبقى نص المركزيه. يبقى كأن عندي علاقه ما بين المحيطيه والمركزيه والممسيه والقوس. ايه هو؟ ان المركزيه بتساوي القوس، والمحيطيه بتساوي الممسيه، والمحيطيه والممسيه كل واحده فيهم نص المركزيه او نص الايه او نص القوس. يبقى دي علاقه بتربط ما بين المحيطيه والمركزيه والممسيه والقوس. طيب تعالى ما نبص كده، يبقى في الحاله دي فعلا اقدر اجيب علاقه تاني ما بين الممسيه والمركزيه. ما هي كده الممسيه هتبقى نص المركزيه، يعني لو شفت الشكل ده قدامك تقول ايه؟ بما ان ا د مماس، وبما ان قياس زاويه د ا ب المماسية هتساوي نص قياس زاوية م المركزية مشتركتان في القوس ا ب. كذلك الحال لو بصينا هنا هنلاقي زاوية ا وزاوية ب مرسومين على قوس واحد. أنا عندي نظرية بتقول الزوايا المحيطية المشتركة في القوس تكون متساوية في القياس. يعني إيه؟ يعني أول ما شفت إن زاوية ا مرسومة على القوس ج د تبقى نصه، وزاوية ب مرسومة على قوس ج د تبقى نصه، يبقى اقدر استنتج ان قياس زاوية ا يساوي قياس زاوية ب. يبقى اول ما اشوف الشكل ده قدامي اقول ايه؟ اقول قياس زاوية ا يساوي قياس زاوية ب. ليه؟ لانهما محيطيتان على القوس ج د. يبقى اقول له السبب انهما مشتركتين في قوس واحد اللي هو القوس ج د. كذلك الحال مش شرط يكونوا مشتركين في قوس واحد، بس ممكن تكون الاقواس بتاعتهم متساوية في القياس. يعني لو بصيت على الشكل ده زاوية ا المحيطية القوس بتاعها ج د، وزاوية ب المحيطية القوس بتاعها ه واو. الله، طب ما القوس ج د بيساوي القوس ه واو، طالما القوسين قد بعض يبقى الزاويتين قد بعض. يعني اول ما اشوف الشكل ده قدامي اكتب ايه؟ اقول له بما ان قياس القوس ه واو يساوي قياس القوس ج د، اذا قياس زاوية ا يساوي قياس زاوية ب. طيب ايه كمان؟ النظرية بتاعت الزاوية الممسية والمحيطية. ما احنا اتفقنا بقى ان الممسية نص القوس والمحيطية نص القوس، يبقوا الاتنين قد بعض. الشكل بتاعها عامل ازاي؟ الشكل بتاعها زي ما هو قدامي كده، بيبقى عندي مماس وعندي زاوية محيطية اللي هي زاوية رقم واحد، زاوية ممسية اللي هي زاوية رقم واحد، وعندي زاوية محيطية اللي هي زاوية رقم اتنين. اقول له كده بما ان ا د مماس للدائرة وأ ب وتر، اذا قياس زاوية واحد المماسية يساوي قياس زاوية اتنين المحيطية مرسومتان على القوس ا ب. طيب كلام جميل جدا. معانا كمان الشكل الرباعي الدائري. الشكل الرباعي الدائري يعني ايه شكل رباعي دائري؟ الشكل الرباعي الدائري ببساطه بيبقى شكل رباعي رؤوسه الاربعه بتقع على دائره واحده. عندي الثلاث اشكال اللي قدامي دول، الثلاث اشكال دول بيلخصوا لي حالات الشكل الرباعي الدائري. لو انت لقيت شكل رباعي دائري، اول معلومه تعرفها ان كل زاويتين متقابلتين في الشكل الرباعي الدائري تكونان متكاملتين. يعني في الشكل اللي قدامي ده قياس زاويه ا زائد قياس زاويه ج بتساوي 180 درجة. يبقى لو عرفت واحدة منهم تقدر تطرحها من ال 180 يديك التاني. قال لك ان زاوية ا مثلا 80 درجة، يبقى زاوية ج 180 ناقص 80 تساوي 100 درجة، وهكذا. طيب اكتب ايه؟ بما ان الشكل ا ب ج د رباعي دائري، اذا قياس زاوية ا زائد قياس زاوية ج يساوي 180 درجة. وبعدين لو عندي زاوية اقول له تبقى الزاوية التانية بتساوي 180 ناقص الزاوية اللي انا عارفها تساوي كذا درجة زي ما هو مديلي في المسألة.
طيب الحالة التانية بيبقى الشكل الرباعي الدائري ده طالع منه ديل كده، الديل ده بنسميه الامتداد بتاعه. نتيجة الامتداد ده ادتني زاوية واحد، زاوية واحد دي بسميها زاوية خارجة عن الشكل الرباعي الدائري، لأن زي ما احنا عارفين إن الزاوية الخارجة بتبقى عبارة عن أحد أضلاع المضلع مع امتداد الضلع المجاور، فالضلع بتاع المضلع أ ب وامتداد الضلع المجاور امتداد الجيم باء، وبالتالي يبقى زاوية واحد دي زاوية خارجة. طيب مالها زاوية واحد دي؟ بتساوي هي زائد اللي جنبها 180 درجة. طب ما اللي جنبها دي زائد زاوية 2 برضو ب 180 درجة، فطلعت بمعلومة بتقول لي ايه؟ ان قياس الزاوية الخارجة عن الشكل الرباعي الدائري يساوي قياس الزاوية الداخلة المقابلة للمجاورة لها، يعني دي المجاورة لها اللي قصادها بقى، يبقى قياس الزاوية الخارجة عن الشكل الرباعي الدائري يساوي قياس الزاوية الداخلة المقابلة للمجاورة لها. يبقى اول ما اشوف الشكل ده قدامي اقول ايه؟ بما ان الشكل أ ب ج د رباعي دائري، اذا قياس زاوية واحد يساوي قياس زاوية اتنين، واقدر اقول له كده ايه؟ زاوية خارجة عن الرباعي الدائري. طيب الشكل الثالث، ايه العلاقات اللي بين الزوايا اللي قدامي دي في الشكل؟ الزوايا اللي قدامي دي في الشكل عبارة عن ايه؟ عبارة عن ان الضلع ب ج مثلا عليه زاويتين، زاوية باء أ ج وزاوية باء د ج، في الحالة دي بيبقوا الزاويتين دول قد بعض، يبقى في الحالة دي كل زاويتين داخل الشكل الرباعي الدائري مرسومتين على قاعدة واحدة وفي جهة واحدة منها بيبقوا متساويتين في القياس، وبالتالي زاوية باء أ ج يساوي قياس زاوية باء د ج، قياس زاوية د أ ج يساوي قياس زاوية د باء ج. طبعا انت هنا لازم تنطق الزاوية بثلاث حروف، ما ينفعش تقول لي زاوية أ، لأن زاوية أ في جزء منها فوق وجزء منها تحت، وفي زاوية أ الكبيرة، لازم الزاوية تنطق بثلاث حروف. أقدر أقول له كده قياس أ باء د يساوي قياس أ ج د مشتركتان في القاعدة أ د، قياس وهكذا، يبقى قياس زاوية أ د باء يساوي قياس أ ج باء مرسومتان على القاعدة أ باء، وهكذا. يبقى كل زاويتين متقابلتين، كل زاويتين مرسومتين على قاعدة واحدة وفي جهة واحدة منها في الشكل الرباعي الدائري متساويتان في القياس. طيب دايما مسائل الشكل الرباعي الدائري لها اتجاهين، يعني ممكن يعرفني ان الشكل الرباعي دائري او مستنتج الخواص بتاعته، او ممكن يجي يقول لي اثبت ان الشكل ده رباعي دائري. علشان اثبت ان الشكل ده رباعي دائري لازم اثبت حاله من الحالات الثلاثه. والله لقيت القطرين مرسومين كده وحلوين وعندي زوايا مرسومه على قاعده واحده وفي جهه واحده متساويه في القياس، استخدم الحاله دي. لقيته ما فيهوش اي حاجه خالص، اقدر احاول اجيب له زاويتين يكونوا متقابلتين ومتكاملتين، يبقى الشكل رباعي دائري. لقيت فيه زاويه خارجه وقدرت اثبت ان الخارجه بتساوي الداخله المقابله المجاوره لها، يبقى الشكل ده رباعي دائري. يبقى لاثبات ان الشكل رباعي دائري ابحث عن أول حاجة زاويتان متقابلتان متكاملتان مع مجموع 180، أو زاويتان مرسومتان على قاعدة واحدة متساويتين في القياس زي الشكل ده كده، أو زاوية خارجة عند رأس من رؤوسه تساوي قياس الداخلة المقابلة للمجاورة لها زي الشكل ده كده. يبقى ده ملخص حالات الشكل الرباعي الدائري. طيب عندنا معلومتين مهمين جدا في حالة الدائرتان المتمستان من الخارج والدائرتان المتقاطعتان. بيبقى عندنا زاوية قائمة، بعرفها ازاي؟ لو عندي دائرتين متمستين من الخارج، في الحالة دي أ س ده بسميه مماس مشترك للدائرتين من نقطة التماس. مماس مشترك للدائرتين من نقطة التماس، في الحالة دي بيبقى خط المركزين م ن عمودي على المماس المشترك. خط الدائرة المركزين لدائرتين متماستين يكون عمودي على الايه؟ على المماس المشترك. يعني اول ما بشوف الشكل ده قدامي بكتب ايه؟ بكتب بما ان أ س مماس مشترك، اذا م ن اللي هو خط المركزين عمودي على أ س، وبالتالي اي زاوية تحتاجها من الاربع زوايا دول يبقى قياسها زاوية ايه؟ 90 درجة. طيب ايه الشكل الثاني؟ الشكل الثاني في حالة الدائرتين المتقاطعتين. في حالة الدائرتين المتقاطعتين بيبقى فيه وتر أ ب، الوتر ده بسميه وتر مشترك، بيبقى هو الوتر الوحيد اللي موجود في الدائرة الأولى وفي نفس الوقت موجود في الدائرة الثانية. الوتر ده بيبقى ايه العلاقة خط المركزين ما بين الوتر المشترك؟ قال لي ان خط المركزين محور تماثل للوتر المشترك. يعني ايه محور تماثل؟ يعني بيعمل لي حاجتين، الحاجة الأولانية بيعمل لي زاوية قايمة، يبقى أول ما أشوف الشكل ده قدامي أقول له بما أن م ن خط مركزين،
والف ب وتر مشترك، اقول له اذا م ن عمودي على الف ب، يبقى اي زاويه تحتاجها من الاربع زوايا دول 90 درجه هي موجوده معاك فعلا 90 درجه. الحاجه الثانيه اللي بيعملها انه بينصف الف ب، طالما محور تماثل يبقى هينصف الف ب. يعني ايه؟ يعني نفس الكلام، بما ان م ن خط مركزين والف ب وتر مشترك، اذا ج منتصف الف ب، يعني الف ج يساوي ج ب، وده كمان بستفيده من الدائرتين المتقاطعتين. طيب في حاجه كمان، طول القوس وقياس القوس. احنا طبعا عايزين نعرف ونفتكر مع بعض ان قياس الدائرة 360 درجة، يبقى القياس دايما بستخدمه بالدرجات. وطول الدائرة اللي هو محيط الدائرة اللي هو طول الخط اللي احنا رسمنا بيه الدائرة ده عبارة عن 2 باي نق، 2 باي نق. طيب لو عندي قوس، في علاقة بتربط ما بين القوس وما بين الدايرة. يعني مثلا لو القوس عبارة عن نصف دائرة، يبقى نص الدايرة يبقى قياسه كام؟ نص في 360 يبقى 180. طيب وطوله يبقى قد ايه؟ نص في 2 باي نق، تختصر يبقى بتساوي باي نق. يبقى قياس نصف الدائرة 180، طول نصف الدائرة باي نق، وهكذا. الكسر اللي عندك عايز القياس اضربه في 360، عايز الطول هتضربه في 2 باي نق. يعني تلت الدائرة يبقى تلت في 360 ب 120، يبقى ده القياس. تلت في 2 باي نق يبقى تلتين باي نق، يبقى ده الطول. ربع الدائرة، ربع في 360 90، ربع في 2 باي نق يبقى نص باي نق. سدس الدائرة يبقى سدس في 360 ب 60، سدس في 2 باي نق يبقى تلت باي نق. خمس الدائرة يبقى خمس في 360 ب 72، خمس في 2 باي نق يبقى 50 باي نق، وهكذا. ايا كان الكسر اللي انت بتجيبه تضربه في 360 يديك القياس، تضربه في 2 باي نق يديك ايه؟ طول القوس. طيب لو ما ادانيش الكسر ده، يعني اداني طول القوس وعاوز قياسه، او اداني قياس القوس وعاوز طوله، انا عندي علاقه مهمه جدا بتقول لي ايه؟ بتقول لي ان قياس القوس الى قياس الدائره اللي هي النسبه دي هي نفسها النسبه ما بين طول القوس وطول الدائره. يعني لو القوس مثلا تلت الدايره، يبقى النسبة ما بين قياس القوس وقياس الدايرة هيطلع تلت، والنسبة ما بين طول القوس وطول الدايرة برضه هيطلع تلت. فطلعت بالعلاقة دي. العلاقة دي بتخليني لو عرفت القياس اقدر اجيب الطول، ولو عرفت الطول اقدر اجيب القياس. يعني لو عرفت قياس القوس هتقول لي يبقى طول القوس يساوي قياس القوس على قياس الدايرة في محيط الدايرة. طيب لو انت عرفت مثلا ايه، عايز تجيب قياس القوس، يبقى قياس القوس هيساوي قياس القوس هيساوي طول القوس على طول الدائره في قياس الدائره اللي هو 360، وهكذا. يبقى العلاقه دي تقدر تجيب قياس القوس بمعلوميه طوله، او تقدر تجيب طول القوس بمعلوميه قياسه. ايه كمان معانا كمان هنعرف حاجتين، اللي هي الدائرة الخارجة عن المثلث والدائرة الداخلة للمثلث. الدائرتين دول خدتهم الاثنين، دي خدتها في درس تعيين الدائرة، ودي طبعا خدتها في نظرية الأراجوز اللي هي القطعتان الممستان لدائرة من نقطة خارجها. الدائرة الخارجة للمثلث ايه هي؟ الدائرة الخارجة للمثلث هي الدائرة التي تمر برؤوس المثلث. مركزها بيبقى ايه؟ مركزها بيبقى نقطة تقاطع محاور تماثل أضلاعه. يعني لو كانت الدايرة بتمر بالثلاث رؤوس بتاعة المثلث دي بسميها دايرة خارجة. طيب مركزها بجيبه ازاي؟ طبعا خدنا الدرس بتاع تعيين دايره، لو عملت محور تماثل للضلع الاول، عملت محور تماثل للضلع الثاني، المحورين دول اتقطعوا في نقطه، هتبقى النقطه دي هي مركز الدائره. فدي بتيجي في الاخطر. ولازم اكون عارف حاجه مهمه جدا، ان لو كان المثلث ده حد الزوايا هلاقي ان مركز الدائره جوه المثلث. لو كان المثلث ده قائم الزاوية هلاقي ان مركز الدائرة هو نقطة منتصف الوتر في المثلث القائم الزاوية. لو كان المثلث ده منفرج الزاوية هلاقي ان مركز الدائرة هيطلع بره المثلث خالص. في حالة خاصة اللي هي في المثلث المتساوي الأضلاع. في المثلث المتساوي الأضلاع مركز الدائرة الخارجة عن المثلث هو نفسه نقطة تقاطع محاور تماثل أضلاعه، وهو نفسه نقطة تقاطع متوسطاته، وهو نفسه نقطة تقاطع منصفات زواياه الداخلة، وهو نفسه نقطة تقاطع ارتفاعاته. دي خصوصية بس للمثلث المتساوي الأضلاع. في كمان حاجة اسمها الدائرة الداخلة للمثلث. في الحالة دي الدائرة الداخلة للمثلث هي الدائرة التي تمس أضلاعه الثلاثة من الداخل. يبقى امتى أقول على دائرة إنها داخل مثلث؟ لما يكون بتمس الثلاث أضلاع. طيب مركزها فين؟ مركزها نقطة تقاطع منصفات زوايا الداخلة. يبقى لازم أفرق، لو جات لي في الاخطر أفرق ما بين الدائرة الخارجة والدائرة الداخلة. الدائرة الخارجة مركزها نقطة تقاطع محاور تماثل، الدائرة الداخلة مركزها نقطة تقاطع منصفات زوايا. طيب معانا ايه كمان؟ معانا المماس. ساعات في بعض المسائل يجي يقول لي اثبت
ان كذا مماس للدائرة. يعني هنا مثلا اثبت ان أ ب مماس للدائرة م. في الحالة دي انا عندي حالتين عشان اثبت المماس. الحالة الاولانية عكس العلاقة اللي خدتها قبل كده. انا خدت قبل كده ان المماس بيبقى عمودي على نصف القطر المرسوم من نقطة التماس. عكسها ان انا لو لقيت خط كده شعاع او خط مستقيم مرسوم من عند نهاية قطر او نهاية نص قطر، ولقيت الزاوية دي 90، لو قدرت اثبت ان الزاويه دي 90 يبقى فعلا ده مماس للدائره. يبقى لو انت عرفت تثبت ان الزاويه اللي قدامك دي زاويه قايمه، لو الشكل ده جالك قدامك في الامتحان ولا كثبت ان ا ب مماس، حاول باي طريقه عن طريق المعطيات انك تجيب زاويه ا وتطلع 90 درجه. لو زاويه ا 90 درجه يبقى فعلا ده مماس للدائره. طيب الحاله الثانيه اللي هي عكس النظريه الاخيره بتاع الزاويه المماسيه، انا شفت ان لو الشكل ده قدامي ومعرفني ان زاويه ب ده المماسيه، استنتج ان 1 بتساوي 2، 1 المماسيه هتساوي 2 المحيطيه. العكس لو الشكل ده مرسوم قدامي وما قاليش ان ب د مماسيه ولا حاجه، بس انت بطريقه او باخرى قدرت تثبت ان 1 قد 2، طالما زاويه 1 قد زاويه 2 يبقى ب د مماس للدائره المره برؤوس المثلث ا ب ج. حتى لو كانت الدائره مش مرسومه، بس انت مرسوم عندك المثلث وعندك الب د وقدرت تثبت ان زاويه 1 قد زاويه 2، يبقى فعلا ب د مماس للدائره المره برؤوس المثلث ا ب ج. في الشكل ده عندي برضو رسمت لك الشكل ده من غير الدائره. يعني لو قدرت تثبت ان زاويه د ب ج بتساوي زاويه ا، يبقى فعلا ب د مماس للدائره المره برؤوس المثلث ا ب ج، حتى لو الدائره مش مرسومه قدامك. هختم معاك بحاجه بتفكير كده سريع لاهم الحاجات اللي موجوده عندك في منهج سنه اولى وفي منهج سنه ثانيه. اول حاجه هستعملها ان لو عندك مثلث وعندك د منتصف ا ب وه منتصف ا ج، في الحاله دي انا بقول ان القطعه المستقيمه المرسومه بين منتصفي ضلعين في مثلث توازي الضلع الثالث وطولها يساوي نصف طوله. وبالتالي اول ما بشوف الشكل ده قدامي بقول بما ان د منتصف ا ب وه منتصف ا ج، اذا د ه يوازي ب ج ود ه يساوي نص ب ج. طيب يبقى ده ممكن استعمله كتير في المسائل اللي معايا. ممكن كمان استعمل الزاويه الخارجه. ايه الزاويه الخارجه دي؟ بتبقى نتيجه امتداد احد اضلاع المثلث. عندي معلومه من سنه اولى بتقول ان قياس الزاويه الخارجه يساوي مجموع الداخلتين ما عدا المجاوره لها. يعني اول ما اشوف الشكل ده قدامي، بما ان قياس بما ان ا ب ه خارجة عن المثلث ا ب ج، اذا قياس ا ب ه يساوي قياس زاويه ا زائد قياس زاويه ج. وبالتالي لو عرفت الزاويتين دول اجمعهم يديك الخارجه، عرفت الخارجه واحده من الاثنين دول اطرح يديك الزاويه الثانيه. نظريه فيثاغورس من النظريات اللي موجوده عندي وبستخدمها كتير برضو في الهندسه. نظريه فيثاغورس على المثلث القائم الزاويه. لو انت عرفت ضلعين في المثلث بتقدر تجيب الضلع الثالث. فلو انا عندي ا ب وعندي باء ج، اقول له يبقى ا ج تربيع اللي هو الوتر يساوي ا باء تربيع زائد باء ج تربيع. يبقى لما يكون المجهول عندك الوتر بتجمع، لكن لو المجهول عندك احد ضلعي القائمه بتطرح، تقول له الوتر ناقص الضلع الثاني. يعني لو انت عايز ا باء يبقى ا باء تربيع يساوي ا ج تربيع ناقص باء ج تربيع. لو انت عاوز باء ج يبقى باء ج تربيع يساوي ا ج تربيع ناقص ا باء تربيع. يبقى دي نظريه فيثاغورس. طيب نظريه اقليدس. نظريه اقليدس فيها 4 علاقات. انا عايزك تشوف لازم يكون عندك اولا عشان تقدر تستخدم اقليدس لازم يكون عندك مثلث قائم، ولازم يكون عندك عمودي نازل من الراس القائمه. لو ما عندكش واحده من الاثنين دول ما تقدرش تستخدم نظريه اقليدس. طبعا في معلومه مهمه جدا، ان الثلاث مثلثات المرسومين عندك في الشكل ده مثلثات متشابهه. المثلث ا د باء والمثلث ج د ا والمثلث ج ا باء، الثلاث مثلثات دي مثلثات متشابهه. طيب وايه كمان؟ لو انت عايز اي علاقه، شوف مثلا عاوز ا باء تربيع، شوف انت وقفت عند ايه على الوتر، وقفت عند نقطه باء، ابدا بها مرتين يبقى باء د زائد باء ج. طيب ا ج تربيع، خلصت عند نقطه ج، ج د في ج باء. طيب ا د تربيع، خلصت عند نقطة د، يبقى د باء في د ج. دول الثلاث علاقات بتوع اقليدس. طيب العلاقة الرابعة اجيبها من مساحة المثلث اللي هي ايه بقى؟ نص حاصل ضرب ضلعي القائمة او نص حاصل ضرب الوتر في العمودي عليه. وبالتالي قدرت استنتج ان حاصل ضرب طولي ضلعي القائمة يساوي حاصل ضرب الوتر في العمودي عليه. دي علاقة بين 4 حاجات، الثلاث اضلاع بتاعة المثلث والارتفاع بتاعه. في الحالة دي لو عرفت اي واحدة في اي 3 فيهم تقدر تجيب الايه الرابعة. طيب
عندي ايه كمان؟ عندي علاقة بستخدمها كتير برضو لما يكون عندي مثلث قائم وفي زاوية 30. كان عندي معلومة بتقول ان لو عندي مثلث قائم وفي زاوية 30 يبقى في الحالة دي طول الضلع المقابل للزاوية 30 يساوي نصف طول الوتر. يعني لو الشكل ده موجود قدامك تقول لي بما ان أ ب ج 90 درجة وبما ان قياس زاوية ج 30 درجة، اذا أ ب يساوي نص أ ج، او أ ج يساوي 2 أ ب حسب الحاجة المطلوبة عندي. طيب في ايه كمان من المعلومات اللي واخدها في اولى وفي تانية؟ طبعا الثلاث اشكال دول عمرنا ما هننساهم، بتاعة التوازي حرف زد وحرف اف، وفي حرف اليو كمان بتاع التكامل. حرف الزد اول ما بشوفه بقول له بما ان أ ب يوازي ج د وأ ج قاطع لهما، يبقى قياس زاوية أ يساوي قياس زاوية ج بالتبادل، يبقى ده حرف الزد اللي هو تبادل الزاويتين قد بعض. حرف الاف اللي هو التناظر، بلاقي أ ب يوازي ج د وأ ه قاطع لهما، يبقى قياس زاوية أ يساوي قياس زاوية د ج ه بالتناظر. طبعا الحاجة الثالثة حرف اليو اللي هو باء أ ج د، حرف اليو كده في الحالة دي بستنتج ان زاوية أ زائد زاوية أ ج د بتساوي 180 درجة. عرفت واحدة منهم بتستنتج الثانية من تطرحها من 180 درجة. عندي ايه كمان؟ عندي حرف الاكس، حرف الاكس بتاع الزاويتين المتقابلتين بالرأس، يبقى اول ما اشوف حرف اكس قدامي يبقى قياس الزاوية الاولى أ م د يساوي قياس زاوية ج م باء بالتقابل بالرأس، وكذلك الحال قياس أ م ج يساوي قياس د م ج بالتقابل بالرأس. طيب معانا كمان شوية معلومات مهمة جدا. مجموع قياسات زوايا المثلث الداخلة 180 درجة، مجموع قياسات زوايا الشكل الرباعي الدائرة الداخلة 360 درجة، مجموع قياسات الزوايا الداخلة لأي شكل ن ناقص 2 في 180، حيث ن ده عدد الأضلاع، يعني لو خماسي مثلا يبقى 5 ناقص 2 في 180. عايز تثبت ان المثلث متساوي الاضلاع لازم يكون فيه ضلعان متساويين في الطول، ولازم تكون قياس احدى زوايا 60 درجة. بعد اثبات ان الشكل رباعي دائري، اي مطلوب اخر هستخدم فيه ان الشكل اصبح رباعي دائري. يعني لو انت مثلا قدرت عن طريق الزاويتين متقابلتين تثبت ان الشكل رباعي دائري، يبقى لو انت القطرين مرسومين يبقى كل زاويتين على قاعده واحده وفي واحده منهم متساويتين في ايه؟ في القياس. عايزك كمان تفتكر ان متممات الزوايا المتساويه تكون متساويه في القياس. اتمنى للجميع النجاح والتوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.